السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. انا الحمد لله في نعمه. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفة روعه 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 في القمه، تنجح من اول تجربه والصورة تعبر. سمعوا القرمشه خياتي، يجي يهبل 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 وفارغ من داخل. قبل ما نبداو في الوصفة نشكركم كامل خياتي. المهم البنات هنايا نبداو بسم الله والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. كما راكم تشوفوا هنا الفارينه البنات، ديروا نتوما واش حبيتوا الكمية. انا كنت هنا دايرة قيمة نص كيلو، درت معاها مغرف كبيرة تاع خميره الخبز ومغرف تاع السكر، وزدت معاها خياتي قول مغرف هكا بومبي صغيرة تاع خميره الحلوى. ونخلطوا حبيباتي هادو النواشف مع بعضاهم مليح مليح، يجي روعه البنات، ما تراطيوش الوصفة. ونديروا مغرف وشوية تاع الملح، ما تملحوهش بزاف البنات. ونخلطوا هادو المواد الجافه مع بعضاهم مليح. ومن بعد نجيبوا الماء دافي البنات، ما تجيبوهش حامي، دافي، ما هو بارد ما هو سخون. ونطموا العجينة نتاعنا كما راكم تشوفوا حبيباتي، نطموها كي شغل ما هي طرية ما هي يابسة، كما راهي موضحة في الصورة البنات تشوفوها معايا. يجي هشيش فارغ، يجي منبل، يعني ما شاء الله، وينجح معاك من أول تجربة حبيبتي. وصفة ناجحة 100%، تبعوا برك الخطوات حبيباتي وتنجحوا فيها بإذن الله. هاني اللمة هنا فيها خياتي، وقلت لكم ما تلموهاش جارية وما تلموهاش عاصية بزاف. وهنا البنات حبيت نشكركم كامل اللي راكم تدعموا فيا، سواء كما نقولوها من الداخل ولا من الخارج. ربي يحفظكم ويعطيكم على حسب نيتكم، وكما نقولوها شكرا شكرا لكم بزاف. واللي تنسى ما ديرليش ال j'aime، ربي يحفظكم، ديروا لنا هذاك ال j'aime للتشجيع فقط حبيباتي. واللي ما مشتركاش في قناتي ماذا بها دير لي هذاك الاشتراك فضلا وليس امرا، خاطر القناة هذه ما تكبرش بلا بكم يا الزينات. هنا كيما راكم تشوفوا البنات، هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه بعد ما نلموها. انا هنايا نروح نقي يدي ونعاود نولي. هنا البنات هاي لك بعد ما المهم نقيت يدي شغل عاودت برك لميتها هكا وخليتها غطيتها ونخليوها تخمر مليح مليح خياتي. هنايا البنات شو الله يبارك بعد ما خمرت لي ما شاء الله. هنا نجيب شوية ما فقط ونهبط لها الخمور هكا، ونبقى نخبط فيها البنات ساعة على ساعة ندير لها الماء شغل باش نطلقوها البنات. نخمروها الخطرة الاولى كشغل حاكمه روحها العجينة، ومن بعد كنوليو نطلقوا فيها البنات بشوية بشوية بالماء ونخبطوا فيها، ندخلوا لها الهواء هذاك باش يجينا خفيف وهشيش كيما راكم تشوفوا خياتي. ومن بعد كتشوفوا في التالي القوام اللي نتحصلوا عليه. كي توصلوا لهذاك القوام القوام تحبسوا، ما تجروهاش خلاص البنات باش ما تخسرش معاكم العجينة. المهم البنات نبقاو هكا نضربوا فيها وندخلوا فيها هذاك الماء تدريجيا ونخبطوها مليح مليح باش يجينا خفيف البنات. ان شاء الله تكون الطريقة واضحة ومفهومه، ولا ما فهمتش حاجة تقولي في التعليقات باذن الله نجاوبها. المهم البنات هذه الوصفة روعه وتنجح لك كما قلتها لك من اول تجربه، ويجي هشيش ويحمر لك وجهك قدام ضيافك ولا عائلتك. هكا البنات انا هنايا ما ساعدتنيش، عاودت جبت القصعه تاعي وحطيته فيها. باش نخبطها على راحتي. الا تخبطوها البنات مليح مليح كما قلت لكم باش يجيكم خفيف ريشه، تاكلوا منه ما تشبعوش. كيما راكم تشوفوا فيا البنات نبقى نضرب فيها هكا قيمة هكا 5 دقائق 10 دقائق بزاف عليها هكا خياتي. والما حطولها بالتدريج البنات، ما تروحوش تكبوا ضربه واحدة ومن بعد كي تفسد لكم العجينة ولا تقولوا روتينات ما عطاتناش الوصفة صحيحه. تبعوني كيما راني ندير باش يخرج معاكم كيما خرج معايا انا باذن الله. هاكا البنات في الاول تجيكم صعيبة ومن بعد normal. هاكا نخبطو مليح، نحاولوا ندخلوا هذاك الماء في العجينة ونخبطوها مليح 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 باش ندخلوا لها الهواء. هاك هاي ليك تحصل معانا في هذا القوام البنات، راكم تشوفوا هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه خياتي. نزيدو نخبطوها برك شوية. ما حبيتش نزرب لكم الفيديو البنات باش تشوفوا الخطوات بالتفصيل واش درت من الاول حتى للتالي. المهم هنا البنات صايب كما نقولوها بزاف عليه. كنت حابة نردو برك للبول هذاك، سمحولي باش الشغل يخمر لي فيه لتما. شوفوا هاني نهزلكم فيها باش تعرفوا القوام كيفاه ديروه. هاكا البنات حطيتها هنايا. هنا البنات دوك نعاودو نردوها تخمر للمرة الثانية، وخلوها تخمر مليح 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 البنات. انا حلات لي هنايا قعدت غير نخبط فيها روعه. نحب نخدم بالعجين انا هاكا. المهم البنات هيا ونغطيوها ونخليوها كما قلت لكم تخمر للمرة الثانية. وهنا البنات شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك الله يبارك الخيوط دي دارت لنا، والخمور كي خمرت لنا زين شابه يعني الله يبارك. هنايا المهم جيبوا صينية ونعاودو نهبطوا لها. دوك تشوفوني نهبطوا لها الخمور. شوفوا الله يبارك العجينة، اعطيوها راحتها، اعطيوها راحتها ووقتها باش تعطيكم نتيجة ما شاء الله. المهم هنا البنات نعاودو نهبطوها، نكسروا لها الخمور تاعها كيما راكم تشوفوا. اللي وصلت هنايا البنات ومسات ما دارت لي j'aime، ان شاء الله ربي يجازيك اختي، دير لنا j'aime هذاك واشتراك فضلا وليس امرا، دعموا اختكم لله. المهم هنا البنات انا جبت صينية تاعي دهنتها بشوية زيت وراح نقرص الحجم كيما حبيتي انتي يا حبيبتي. انا درتهم هكا، ما هم كبار قلت لكم، ما هم صغار، ديرهم الحجم انا نديرهم هكا، نحب نديرهم متوسط، واللي تحب تصغرهم كتر على هكا براحتها، واللي تحب تكبرهم كيف كيف براحتها. المهم هذا هو السر الثاني اللي راح نقوله لكم خياتي. بعد ما تقرصوهم كيما هكا اللي تخليوهم يزيدوا يرتحوا شوية فقط. هذا هو السر اللي تقريبا الاغلبية يعطيوكم الوصفة من A ل Z، mais بصح ما يوريولكمش هذه l'astuce. المهم خياتي كنت نوري لكم شفتوا العجينة باللي الله يبارك بعد ما ارتاحت مليح دير لكم هادو الفقاعات، يعني العجينة ما شاء الله. هنا خياتي كما قلت لكم انا درت هكا 5 ولا قرايصات، خليتهم ارتاحوا شوية بزمان ما درت الزيت يسخن وخدمتهم. دوك تشوفوني خياتي. العجينة اللي قعدت غطيها من بعديك ارجعي ليها. هادو خليتهم هنا كما قلت لكم يرتحوا. بعد ما درت هنايا في مقلاة نديرو شوية زيت ماشي بزاف، ومقله نديرو فيها كيما نقولوها كي تحطي الحبة ما تتغطالكش، تجي النص فيها. ومن بعديكا البنات جيبوا هذيك الاخرى وديروها كيما راكم تشوفوا فيا ندير، نحطوها في المقله الاولى كيما تحكم روحها شوية، ما تحطوا فوقها زيت لا والو، حطوها برك كيما تشوفوها حكمت روحها شوية، هزوها وحطوها في هذيك الزيت الزاوج. ان شاء الله تكون واضحة الطريقة خياتي، راني نعتلكم زعما تلقاوها شوية هكا بدات تحمر وحكمت روحها، تهزوها وتحطوها في المقله الزاوجه. والبنات ما تكبوش فوقها الزيت، هي وحدها تتنفخ الله يبارك وتحمر. شوفوا البنات يعني ما شاء الله، شفتوها كيف يتنبل. دوك نقدم لكم تشوفوا، ما تغمقوا كيما نقولوها، ما تغرقوهاش بالزيت، ديروا الزيت قيمة نص كيما تقولوها تتغطى النص تاع الحبة وخليوها. شوفوا الله يبارك كيف تنبلت. ومن بعد كي تحمر من تحت اقلبوها وطيبوها من جهة من تحتانيه. وهنايا عاودت معاكم وحده اخرى باش اللي تكون ما تعرفش ولا تتعلم. هكا خياتي، طريقة سهلة وخطوات بسيطة برك، ديروهم وحدة بوحدة تبعوها باش تنجح معاكم. شوفوا البنات اللي تحب تخليهم هكا نحيها direct، واللي تحب تزيد تحمرها شوية كيما حبت. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، يجيو منبلين خفاف من داخل، يعني ما شاء الله. سيوا الوصفة البنات وبإذن الله ما تندموش، تولي معتمدة عندكم وتحمر لكم وجاهكم قدام أزواجكم ولا العائلة تاعكم الكريمة ولا الضيوف. شوفوا ما شاء الله، يعني روعة روعة روعة. قد ما نشكرها لكم خياتي، لازمكم تسيوها باش تعرفوا. هاي لك البنات، انا جيت نقلبها ما تالمو كنت هازه تليفون بيد وندير بيد، يعني استرني ربي. شتو البنات قد ما هاني نضحي باش ندير لكم هكا وصفه ولا وانتوما خياتي ما تحبوش ديروا لي j'aime. نستاهل j'aime ولا ما نستاهلش البنات؟ هنا البنات المهم كنت ندير ونعتلكم. هنا البنات بعد ما وجدوا لي، ماشي هذه غير الكمية هذه، كانوا كلاو منها اللي الطيب يديوها لي، تالمو جاو يهبلوا خفاف وما شاء الله. شوفوا الزين كي داير البنات. المهم اللي شهيتها تسمح لي، ونقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تدعموني خياتي بال partage وال j'aime واشتراك في القناة فضلا منكم وليس امر. حباباتي الزينات.